بس قولي للمتابعين مالتي. اي. like واشتراك. عيني، like واشتراك. عاشت ايدك. عافيه. اليوم راح اشرح لكم شرح كامل هنا على اليوتيوب وين صار مكان ام كرار. هاي صورة السيد هنا قدامكم، بعدين تشوف من هنا على ايدك اليسرى. تعال نكمل الجولة للاخير. باعوا لي هاي الساحة هنا قدامكم، تخلصها تلوف لوفة كاملة، مكانها ابد ما يتيه. كلكم بالتعليقات تقولون عبد الله وين العنوان مال ام كرار؟ هي ما على توصيل ابد، بس عنوانها مدينة الصدر ببغداد بسوق الحي. هاي الدخولية من هنا تصير مال السوق، كلها قبل تطلع على ام كرار، وابد ما يتيه المكان مالتها هنا بسوق الحي. هاي الدخولية من هنا تجي كله قبل، مكانها ابد ما يتيه، تستاهل الدعم هنا ام كرار. اتمنى اي واحد يشوفها يشتري من عندها. ها ام كرار قاعدة الصبح هنا برا اليوم. شلونك ام كرار؟ شو اخبارك؟ شلون صحتك؟ هذا vlog على اليوتيوب كامل على مود العنوان يندلوه وين صاير، خبصوني وين صاير عنوانها وين صار عنوانها. يعني مدينة الصدر قطاعة 18 سوق الحي. اليوم طالعه برا، ايش عجب؟ ايش عندك؟ الحر. ها من الحر اليوم؟ والله. الله يساعدك. ماكو. الغاز انت متأذايه من عنده مو؟ 20,000 والله. يابا يابا، هذا ال vlog هنا كامل على اليوتيوب ويا ام كرار، ومتأذايه كلش من الغاز، مو متأذايه من الغاز ام كرار؟ اي والله ب 20,000. يابا ب 20,000 يعني قينا وهي بس واحد. سياحة وبيضة ب1000 ما يصير. ما يصرف لك أقول هذا الشيء. الفقير من يجيب؟ هسه ايش قاعد تبيعها ام كرار السياحة والله ب والبيض؟ 1500 واستحي. ب 1500 وقاعد تستحي، الله والله شاهد. العظيم. القنينه صار عليها ب 20,000 دينار، ويعني هذا الاكليات قدامكم اليوم طالعه برا من الحر. لا تلعب. الله يساعدك هنا ام كرار، بعض الضيم مالته شلون صاير؟ أي، شو اسوي؟ وكلها قعدت من كلش الحر طيب. حارة. الله يساعدك. لان هذا كله تشينكو، نريد واحد يساعدنا يسوي لي تشينكو ماكو. باعوا بالضيم والله قاعدة العظيم هنا. حار يقتل كتل. كلش حارة همين. عاد انا مساعدة المواطن هم خليه يساعدني. الله يفتح الحكومة. ابوك ان شاء الله يا رب. وين كرار. راحوا الحكومة؟ وين راحوا اهلنا؟ هذا واضح هنا قدامكم سوق الحي، ابو الفواكه هنا المعدل بعد ترتيب مالته، عنده قوجه وعنده تفاح لنقدنيا وموز، اهم شيء اسعارك رخيصة يعني. الله يوفقك ويفتح ابوك ان شاء الله. حبيت اضيفه وياي بالفيديو، اي واحد يشوفه يوم مكرر يجي يشتري من عنده، الاكل مالته كلش نظيف ويستاهل الدعم. هاي الثلاجة هنا كاملة بيها روبه مال مكرر، هاي سعرها ب 1000 دينار. هاي الروبه دينار تخبل 5. هاي الروبه هنا مال مال كركوك غنم. سعرها ب 5000 دينار مال غنم. بقى عندي قليل. ها كلش قليل باقي من عندك؟ اي بس 4 يعني باقيات. خلصان. اي خلصان. الله يفتح ابوك ان شاء الله. وهاي هاي الروبه مال سعرها ب موز. 2000 دينار هاي. بس، يلا. الروبه مالتها مال غنم ومال تبي بعد جاموس أسوي عندها. لك. هاي الصينية هنا مال بعد ما gamer. خلي يشوفها. بعد ترتيب مالتها بيش الكيلو اليوم مال gamer ب مكرر؟ 20 عيوني. الكيلو ب 20 بيضتين، دينار. بيضتين. هسه افتح وياكم gamer وراكم يوم بيضتين وهذا كرار. الملح، هذا ال gamer يخبل. شوفوا مال ال gamer. التاج، باوع باوع. هذا gamer هذا لا التاج. محشه ولا منشه. عاشتي. باوع يخبل. ليش الكيلو مكرر؟ كيلو ب 20. الكيلو ب 20,000 دينار. اي. هاي التحضيرات هنا مال بيض وبصل. يلا. والسياح همين اكلها كلش نظيف. يلا. مو عيدنا تحمى. الرشه مالتها. تحمى مو. ها رشيتي على الطاولة هنا مي عمود لا تحمى مو؟ اي اي. عاشت ايدك. بعد السياح هسه حقول لكم مكونات السياح شلون يصير. وبدون دهن هذا الشغل مالته. اي دهن ما تضيف هنا مكرر. حتى لا، ما ماكو تشلبتها. دهن. بس ملح. اي. ومي. ملح ومي. يعني القصة كاملة شلون يصير السياح؟ السياحة أي. من التمن. اي طحين أي. تمن؟ الحين تمن نطحنه. اي. بس كون ما مخبوط وياه شيء. هو يفيد بس- هذول اللي عندهم امراض من القمح اي وهاي اي الشيء. اي هذا اي. اللي ما ياكل حنطة. اي ما ياكل حنطة هم هسه يفيده. دا يجون هنا اي. واكو بيهم مرضى. اي. يعني شنو مكونات السياح هسه؟ بس طحين تمن ومي؟ بس طحين تمن بس أوه. تمن إي. ومي. وملح شوي وملح. غير؟ ها هي. اي جيب صينية. من الناصريه من الكوفة. لا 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 احنا لاهل العمارة. اهل العمارة هاي. اي. انت معدله هي انت. حتى الناصريه ترى بيها. والله. يعني هذا السطل كامل تسوي من الصبح هذا السطل؟ انا من الصبح اعجنه. حلو. واخليه شوية يرتاح. اي. وبعدين اشتغل بيه. شبيها بس سياحة مو؟ وبيض. سياحتين هذا الولد واحد وصاني. سياحتين وبيض، ايش قد سعر عندنا يصير الصينية هاي الكاملة؟ 3000. ب 3000 دينار. شوي الاسعار مرتفعة بسبب الغاز، أي العالم والله. كلها معزله، نص المطاعم معزله. التمر ايش قد سعره؟ 1500 يعني هم علو التمر. هم علو؟ والله اي. زين وهذا بيش هذا الراشي؟ ب 10 صار. اكو ب 1000 واكو ب إي. 2000 واكو ب 3. راشي؟ الراشي اي. والدبس. واكو ب 5 والدبس نفس الانواع. كل شيء حسب السعر مالته. إي إي. عاشت ايدك. هاي السياحة بعد شنو تصير؟ حضرها هنا أنا مكرر. من تشيليها هنا مكرر شوفي لي اياها. ان شاء الله. باعوا ابد ما متشلبه هنا بالطاوه. شو قلنا بعد شوية كرتون. بعد شلون السياحة؟ بعد شلون سياحة؟ خبل. يابي. خبل هاي السياحة. تاكلها معدله. الف عافية. اي. تستاهل الحجية. هاي الحجية. هاي تجي من الصبح على مودك؟ اي تجي هنا. تتريق هاي من الصبح أختي العزيزة الحجية. هاي الله يحفظها ان صاحبتي. شاء الله. هاي عيون مكرر. بس هاي من هاي السياحة مكرر؟ هاي الك. الي عاشت ايدك. هاي سياحة عبد الله. عيني تردون شاي صح لهم شاي. اي والله شاي قليل شكر. اي هسه هاي صح لهم السياحة. شاي، قل له قليل شكر. وبيض وبصل، بعد البصل شلون مقسب. هذا البصل. هذا اطيب اكلات الشارع من امنا النظيفة ام كرار. فدوى قلبك. بعد عيوني. عيني. هاي السياحة مالتي والصينيه خلصت كاملة. هاي صينية عبد الله الشحماني، القيمر والبيض هسه عيوني، والسياحة بعد هسه، ترتيب مالتها والنظافة. بس سياحة عافية. هاي النظافة قدامكم من جمال. هسه حجرب وياها السياحة، المجرب لا يجرب طبعا، اكيد رقم واحد هي هنا بسوق الحي. هاكم. هاي قصة مختصره لام كرار. من مربيك؟ من مربيك ام سامي كرار؟ قفطان على ايدي. سامي قفطان. يتذكرنا انا بتراسقيه رجاء رجيوه يسميني. باعوا. اي. هسه حشوف هذا الفيديو ان شاء الله على اليوتيوب. هي من اهالي يا منطقة انت؟ مدينة الصدر سوق مدينة الصدر. الحي. حلو. هسه حجرب هنا انا وياكم السياح والبيض مع نظافة مالته. لا هاي لا، السياحة. كمنا كرار. طي صينية. عالمي طي الاكل صينية مالته كلش ودبس. طيب. انصح اي واحد يجي هنا مثل الصدر يشتري من ام كرار، اكلها كلش طيب. واحد بغداد.